مفاجاة لكم، surprise. راني في مدينة جديدة وتلاقيت مع اختي l'immigrée. اختي وكاع شي كاين، موتي عليك l'immigrée. هاكي bisou، هاكي bisou. عرفتوها شكون هذه؟ غادي نعرفكم بها. هذه شابه وهبه اللي غنت مع الشاب مامي العالمي الازرق سعاني، يا حبيبي الدنيا دي عنواني. j'espère كاع تعرفوها، اللي ما يعرفهاش غير quitter عليا تيك توك و quitter l'Algérie. هيا جيبي لهم وحده تاع جيب ساعة، جيبي لهم، ما تكيتوش ما تكيتوش. هيا جيبي لهم، فكريهم ليا من زمان الغنية اللي غنيتيها مع العالمي الشاب مامي. هيا روحي، انا نعقلها. ديرهم غير هاك. ايه، هيا روحي منا. الازرق سعاني يا حبيبي ودي عنواني، هيا غنيها. وتزور مسعودة زاهو. ما شاء الله l'immigrée. ايه، ساعة باغي نسقسيك l'immigrée الشابة ما شاء الله، قال immigré ات كيفك ولا غير انتي؟ والله vous êtes adorable ما شاء الله، العسل العسل، راكي تقطري بالحسن ما شاء الله. علاش t'embrasse ma chérie، au plaisir، ça fait plaisir كي شفتك. سما جيتي وين تروحي؟ نروح كي قرب يومين 3 ايام رمضان. تصومي في اوروبا ان شاء الله. oui، باري ولا مارسي؟ باري. هيا سلمي لنا كاع ناس باري، وراني جاية معاكم ان شاء الله، انا تاني نولي immigrée. هيا je t'embrasse، رمضان كريم، وسلمي لي على الناس الغرباء كاع وكاع les Algériens. علاش t'embrasse ma chérie. تحية الناس الغرباء الشابات la classe كيما اختي، تحية immigré ات la classe كوضع الكركس، والله يحفظك من العين.